قبل بدء هذا الفيديو لا تنسوا الاستغفار وذكر الله كثير والصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام. تنسوش إذا استفاديتوا خلونا تعليق وبارطاجونا هذا الفيديو. اليوم 2 فبراير 2026. أسعار العملات في كامل الولايات راهم يختلفوا من ولاية لولاية، لذلك رانا نطلبوا منكم دائما باش تكتبوا لنا سعر البيع والشراء في الولاية تاعكم. Des fois في سوق واحد تلقى شحال من prix. 100 دولار اليوم تقدر تبيعها 2,360,000 حتى 2,370,000. كي تشري عليهم نتايا تشري عليهم 2,400,000. 100 اورو اليوم تقدر تبيعها 2,790,000 حتى 2,800,000. Une somme كبيرة فوق 7000 اورو في بعض الولايات يشرو عليك 2,805,000. كي تشري عليهم نتايا تشري عليهم 2,820,000. 100 pound اليوم تقدر تبيعها 3,100,000 حتى 3,110,000 كي تكون une somme كبيرة. كي تشري عليهم نتايا تشري عليهم 3,150,000.